بوطو دار واحد ال show كاني ويست كيحلم. شنو واقع؟ شنو واقع؟ دار واحد ال show كان اكبر show في الراب المغربي، في الراب المغربي. دابا واش تقتو بيا ولا كذبتوني؟ بحكم انا حضرت في داك ال show في ال public ماشي VIP مع الدراري العشرين، نقول لكم شنو شفت بالضبط. الجمهور كان غزال، جا اكثر من 300 الف واحد باش يتفرج في طوطو، يعني بين واحد وواحد كاين واحد. التفاعل كان بزاف، ال public كله حافظ التراكات ديال طوطو. احسن حاجة واللي بورشات العالم هي باش طوطو طلع معاه ولدو الصغير ومراته. هذيك اللحظة كانت واعرة بزاف، ما كتعاودش كاع، حتى شي واحد ما كان كيتوقع. الناس بكاو وضحكوا وتصدموا، واحد المشهد انساني ونادر في الراب المغربي. دابا نرجعوا لواحد اللقطة اللي كانت شوية في شي شكل واللي كلشي كيهضر عليها. طوطو فاش سالا ال show ديالو كلشي خرج، رغم انه كان ليل بيبي موراه من اكبر روابا في العالم، ولكن une fois سالا طوطو كلشي خرج في حاله. هنا غادي نرجعوا للقطه اللي كان دار السبعاتون، هذاك التصريح اللي كان قال السبعاتون. طوطو غادي غيسخن طعارج ليل بيبي، ولكن اخويا السبعاتون مع احتراماتي اللي كان نرش في العكس. سالا طوطو الاصدقاء النفس ما بقاتش، كلشي خارج، بزاف البشر خارج، كاين اللي سخف، كاين اللي ستريسا. انا بقيت حتى ليل بيبي، قليل الناس اللي بقاو فيه، ولكن طوطو راه كان جا ليه بزاف ديال الناس. بحكم انا من les fans ديال الراب المغربي، طوطو شكر بزاف ديال الروابا، من بينهم شايفين امينوفيس دروز وبزاف ديال الروابا، ولكن نسى واحد الرابور واحد اللي كنا كنتسناو باش يقولوا اللي هو حليوه. على انهم بداو مع بعضياتهم وبداو بجوج وكانوا صحاب، واش مازال عندهم شي حسابات قديمة مع بعضياتهم ولا غير طوطو يقدر يكون نسى بحكم stress داك ال performance اللي كان قدم، فراه يقدر ينسى. وحنا نحطوا الاحتمالات بجوج وانتم جاوبوني في les commentaires. وصراحة بغينا ولا كرهنا، طوطو واحد الشخص كان كيدير شي حوايج خايبين كانوا بزاف ما كيحملوش، ولكن خدم على راسو ولا الناس كاملين بغاو يجيو يتفرجوا فيه. دابا انا عندي واحد les questions خصكم تجاوبونا عليهم في les commentaires. واش هادشي كيبشر بمستقبل زوين للراب المغربي؟ وقولي لي شنو عجبك وشنو ما عجبكش في ال show ديال طوطو. عجبك الفيديو؟ ما معك واحد like، follow، بارطاجي فيديو مع صاحبك. يلا. راني سكرانه.